السلام عليكم، مرحبا بكم في قناه انا من الحوالي وفيديو جديد. فيديو اليوم كما كتشوفوا كما شفتوا في الصوره ديال الفيديو هاد الصديفات هادو مغلفين. اليوم غادي نوريكم كيفاش تقدروا تغلفوهم بلا ما تحتاجوا تغلفوهم في المحلات اللي كيبيعوا لوازم الخياطه. كاين بعض الاخوات اللي ما كيلقاوهمش بسهوله باش يغلفوهم. بعض الخطرات كنبغيو عبايات او قويمجات نديروا لهم بحال هاد الصديفات مغلفين. لهذا غنوريكم الطريقه. هادو مغلفين غلفتهم على برا عند المحلات كما قلت لكم اللي كيغلفوا هاد الصديف. هادو كاملين مغلفين. غنوريكم كيفاش تقدروا تغلفوهم. هنا عندي هاد الصديفات عاديين، هاد الكبار وهاد الصغيره. ولا عندكم طروفه ديال الثوب احتفظوا بهم باش تخدموا بهم. مثلا خدمتوا عبايه كتخليو الطرف اللي فصلتوا العبايه وبقى لكم الطرف ديال الثوب منها كتخليوه باش كتغلفوا بهم هاد الصداف. عندي هاد الطرف هذا غادي نوريكم كيفاش تقدروا تغلفوهم بطريقه سهله وبسيطه. وغادي نحتاج شويه ديال لاواط، ماشي بزاف غير شويه، والمقص والخيط باش غادي نخيطو. صافي غنشد هاد الصدفه ديالي كما شفتوا. هاد الصدفه هادي غادي الحجم ديالها كبير، غنوريكم باش تبان لكم واضحه مزيان. كناخذ الصدفه وكنحطها بحال هاد الشكل، وغادي ناخذ القياس ديالها يكون زايد من سنتيم اولا سنتيم ونص. شحال ما كانت زايده مزيان باش لا بقى لكم الثوب زايد من بعد غادي نقطعوه بالمقص. كناخذوا القياس كيف هاد الجهه كيف هنايا، الدائره تكون مقاده. كناخذ ستيلو ديالي كنبقى نطراسي بحال هكا، كنبقى نطراسي بحال هاد الشكل كما قلت لكم. نخلي واحد المسافه حيت من بعد غندير لاواط وغادي تاخذ ليا الثوب شحال ما كبرت. المهم من بعد غادي نقطعوه بحال هكا، وغادي نقطع الدائره ديالي. طريقه سهله وبسيطه يمكن اي وحده تخدمها. كاينين كما قلت لكم الاخوات اللي ما كيلقاوش فين يغلفوا هاد الصداف هادو، كتبغي بعض المرات اللبسه تغلفي ليها الصدايف ديالها. تقدروا تستعملوهم حتى للديكور، ديروهم المخيدات. دابا عندي هاد الصدفه هادي غادي نحطها الوسط، وغادي ناخذ واحد شويه ديال لاواط. الا بان لكم الثوب كيتنسل ديروا ليه السورجي اولا حرقوه بالبيكي باش ما يبقاش يتنسل لكم. كناخذ شويه لاواط وكنديروا من الفوق هنايا ديال الصدفه، هذا هو الفوق ديالها. كندير فيه لاواط حيت كتكون غارقه، كندير فيها لاواط باش كتجي شويه بومبي، كتجيش قاصحه من الجوانب. وكنحط الثوب ديالي بحال هكا الوسط. غادي اولا غنجمع الثوب ديالي بالبرا والخيط، عاد كندير الصدفه كنجمعها هكا بالبرا والخيط غير ضربات هكا عشوائيه باش كتجمع هي الجوانب ديالها. صافي كنخليوها بحال هكا مجموعه. من بعد غادي نجمعو الخيط. غادي ناخذ الصدفه ديالي، هذا هو الوجه ديالها. كندير لاواط هنا الفوق حيت كيكون الوجه ديالها غارق. كندير فيه هكا حيت كل صدفه كيفاش كتكون كنحطها هكا على الوجه ديال الثوب هكا كيفاش كيجي الشكل ديالها. نتمنى تكونوا فهمتوا. وكنجمع بحال هكا الخيط اللي درت في الاول ما كنحزموش، كنخليه حتى كنجمع به كيجي الشكل ديالها بحال هكا. كاين اللي كيخليه هنا كيخلي الثوب بزاف من بعد كيدور عليه الخيط وكيقطعو بالمقص وكتبقى هنا واحد الكبيبه هنا خارجه. من بعد ما كتلصقوها في اللبسه ديالتكم كتجي الصدفه طالعه وكيبقى باين العيب ديالها من التحت، ما كتجيش زوينه. انا الا كنجمع غير هنا راه واخا هكاك راه زايد بزاف، حاولوا تجمعوا غير شويه باش من بعد ملي كتلصقوها في الثوب ما كيبقاش يبان لكم هنايا العيب ديال الصدفه. نتمنى تكونوا فهمتوا. كنعاود ثاني نضرب ضربات هكا بالبرا والخيط باش كنجمعها مزيان ونتاكد بان الثوب ما غاديش يتحل.
شفتوا كيفاش كتجي. ملي لصقتوها في الا لصقتوها في اللبسه، في العبايه اولا في الشوميز او اي حاجه بغيتو، ما كتبقاش باينه بانكم نتوما اللي صوبتوها، بحال صوبتوها على برا. هانتوما كيفاش كيجي الشكل ديالها، كتجي زوينه. الا واضح حاولوا تقادوه باش ما كتجيش الصدفه باينه دايره قاصحه من الجناب، بحال هكا كتجي. نتمنى تعجبكم. وصافي من بعد كندير الحزمه ديالي بحال هكا. ملي كتلصقوا في الثوب حاولوا مثلا نوريكم، مثلا غتلصقوا في الثوب بحال هكا، كتبقاو تشدوا حتى من هنايا وكتلصقوا في الثوب باش ما كتبقاش تبان لكم الصدفه ديالتكم هنايا لتحت ديالها. حاولوا تثبتوها هنا مزيان بالبرا والخيط وكتجي المنظر ديالها زوين. هانتوما غادي نعاود ندير لكم شكل اخر. هذه درتها لكم كبيره، غنديرها لكم بهذا الثوب اسبرو نفس الطريقه. كناخذوا ستيلو كنديروا دائره هكايا عاديه، كنديروها الوسط. نتمنى تكونوا فهمتوا. كنديروها الوسط وكنبقاو نديروا دائره هكايا، لا ما تحتاجوا كاع تعبروا اي وحده كما قلت لكم تقدروا تخدمها. صافي وغادي نقطع بالمقص. ها هي كنحط الثوب ديالي وكنشد لاواط، نحاول نقادو هكا غير بيدي باش يجي مقاد. والصدفه كما قلت لكم هنا كتكون غارقه، هي اللي كنديروا فيها شويه لاواط. نقص شويه، كنحاولوا ندوروا على الجناب باش ما يبقاش كتبقاش باينه الصدفه قاصحه، تبقى تبان رطبه. حيت ملي كتغلفوا هاد الصديفات هادو كيذوب لكم الثوب على جوج الا كان رقيق، باش ما كتبقاش باينه الصدفه قاصحه. ولا كان غليظ بزاف راه كيخليوه على واحد. صافي هكا كندير الصدفه ديالي، من بعد كنحط الوجه ديالها على الثوب وكنجمع الجوانب بالبرا والخيط. غادي نجمع هذا الثوب هذا بالبرا والخيط، يجي الشكل ديالها بحال هكا. كنحاولوا نحلوها باش كندخلوا الصدفه من بعد ما درنا ليها لاواط، وكنحطوا الوجه ديالها بحال هذا الشكل وصافي. وكنجمع هنا راه كثرت الثوب، نحاول نقص منه. هانتوما كيفاش كتجي. الا عندكم الثوب فيه بزاف الزواقات حاولوا ديروا الزواقه اللي تجي لكم مع الثوب ديالكم. غادي نقطع هذا الزائد من بعد هنا كما شفتوا. ها هي دابا غادي نجمعها بالخيط. نبقى لكم شايط ماشي مشكل، كنديروا عقده هنا بالخيط باش ما تحلش، كنقصوا بالمقص. حاولوا ما تضربوش الخيط اللي خدمتو به، نقصوها مزيان ما تجيش هكذا خارجه. حيت الا خليتو هاد الكبه هذه خارجه وحطيتوها على الثوب كتجي الصدفه خارجه وما كتجيش المنظر ديالها زوين. حاولوا تنقصوه مزيان. هادشي علاش قلت لكم حاولوا ديروا الثوب يكون مقاد، ما يجيش كبير بزاف كما درت في الاولى. صافي وكنتاكد بانها مجموعه مزيان. ها هو الشكل ديالها كما كتشوفوا. حتى ملي كنحطها على الثوب ديالي كنحطها بحال هذا الشكل. انا غنثبتها تشوفوا كيفاش جات. كنثبتوها من الجوانب باش ما يبقاش بان داك العيب ديال الخياطه اللي شديته من الوسط. ها هي من بعد ما ثبتها كتجي بحال هكا، اما كتجي باينه. نحاولوا تفينيوها مزيان
ما يبانش الخيط. ها هو الشكل ديالها كيفاش كيجي. نتمنى خواتي تكونوا استفدتوا من هذا الفيديو، يكون عجبكم. ولا خدمتوهم راه ما كيبانش الفرق ديالهم بين هذه وهذه. ها هي ما تقدروش تفرقوا بيناتهم، وهذه كذلك ها هي. نتمنى خواتي هذا الفيديو تكونوا استفدتوا منه، وما تنسوش الا عجبكم الفيديو توصلوا لاكبر عدد من اللايكات وتبارطاجيو وتخليو لي التعاليق ديالكم وارائكم. ومع السلامه الى فيديو جديد ان شاء الله.